حبيبي حبيبي حبيبي، كل ما فيك يا حبيبي حبيبي. ما هي ذات عم نعيدها، بنعملها كرر. بس ما بدي اضطر وطيها لانك مبحوحه. اعملي اكله. ما بدي اقتلها، بس انا في وطيها. جبت لك اياها الموندو كمان. معكرونه ما بيسوى. شو انيس؟ امبارح خليتي لي ال minus 1. خليت لك ال minus 1 وال minus 2. علي عليك وطي نص. مثلا. امتى الزمان يسمح يا جميل، امتى الزمان زيديها بعديها. انا محلك ما بنام تحفظها. لا بس كنت حافظها، بس سبب. زي ما يمشك خد لياليا وحكم وقمر فيها وفيها. هلا بس انتبهتي؟ بينت الغنية اوطى، يعني بين صوتك ما عم بشد، ما بين انه انت الطبقة عالية عليك. It's very good، بس انت بدك تنتبهي على الاشياء، لانه انا لو شو ما عدتهم اذا ما قررتي تطبقيهم انت حرام. أكيد. يعني بنشتغل على الفاضي وصوتك بيتعب en contrepartie، يعني بتوصل الجمعة هاي بتصير عالية عليكي. صح. طيب. ما بدي وطيها، خلي هيدي معي وهيدي الك. Okay. بس القفلات شو بنعمل فيهم؟ لا اليوم رح احفظهم كلهم، بس اذا حسيت انه القفلات شوي، لا بس اذا حسيت انه القفلات شوي صعبة نظبطهم. Okay بدنا نظبطهم اكيد، ما في مشكلة. كويس. حلوة؟ Okay بس واطي صارت يعني شوي. Okay كرمال تعمل هيدي العربة الطلوع، ما تعملها في سبيل انه نوط كثير بالغنيه، بالعكس خليها مشغولة وما تعمل هيدي العربة. بعدين هلا بس تتجي ال music تنعرف ناخذ قرار. Okay. Okay. انا برايي بس لانه بدي يكون عدل اكثر، يعني بدي كلكم تغنوا قد بعض، يعني شوي طالعه partie تبع بس شوي طويلة، بس هيك مزبوط. بس يعني في كورال. فهمت، بس هلا انا رح شوف على ال minutage كل واحد قد ايه مغنى تكون عادلة معكم، تكلكم تكونوا مغنيين. لو عايزه تسمعي كل واحد بيقولها لوحده. وقتها كيف عملنا ابعث لي جواب تيكون الكل قد بعض. انا بدي انه لا حلو التقسيم فينا نعتمد، بس انه بدي شوي طعم اكثر باصواتكم تيكون الكل مثل بعض. Okay. بحة بلا شد بلا tension، بلا ما يكون نفسك مقطوع، عم بتصيب النوتات مزبوطين، عم تعمل harmonie مزبوطين، ما فيني بلش بالبحة. Automatiquement, là, je l'ai fait sans faire exprès, oui, parce que je me suis déjà entraîné sur elle hier et avant-hier. Mais je ne veux pas que tu t'entraînes comme ça. هول انا بزيدهم معك وقت تلاقي انه انت صوتك 100% مرتاح على الغنية. D'accord. Je suis avec ça. بس مش بكل الغنية، ومش قبل ما انا اكون مأكدة انه هي 100% صوتك مرتاح فيها بكل شيء، بالواطي وبالعالي وبال medium وبال harmonie، بال harmonie وبالنفس وبفتحة التم وبالرنة تبع الصوت، بعدين بزيدهم هول بال interprétation. Okay. ما بحفظ غنية، بلش بال interprétation. يا جميل انت ازاي سمح يا جميل معاك على شط النيل. الجو كله الجو كله سكون والعين نام عن وصول. القمر. ثقة أكثر، ثقة أكثر. رح حاول وطي لك إياها نص. نص بس. تتكوني مرتاحة أنت، ما تخافي. أنا بس الكلام اللي متوترة منه بس. شو؟ الكلام اللي كنت متوترة منه. جسر. احملي ورقة طيب هلا. لا أنا حافظاها بس بتلخبط، مش عارفة ما تتلخبطي. كنا نتلاقى، كنا نتلاقى من عشية ونقعد على الجسر العتيق. ايه ما بعرف شو عم بيصير. كان شغال قبل كده كويس؟ ايه يا في شيء عم بيصير هون، عم بيقطش. غنيها مثل على المسرح. This hit the ice cold, Michelle Pfeiffer, the white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent, I gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot, hot damn. Call the police and the fireman, I'm too hot, hot damn. ما تقولوا هلا hot damn. تتريح Tired شوي. man, I'm too hot, hot damn. تقبلة كنعان محمد. عالية؟ حتى من الأداء حبيبي، على المستوى الشخصي اصلا هو صح. مستوى شخصي؟ هلا رجاء بس لا مستوى. تكن هاي المرة عالي الثانية. لانك ساخنة او عالي لانها عالية؟ لا ماني ساخنة، منيحة. وليه ما قلت من الاول انها عالية عليك؟ ليش هلا عم تقولي لي انها عالية عليك؟ استاذ غنية حلو، يعني سمعناها بهذه الطبقة الأصلية. حفظتها. طيب. فيك تروح. خلينا نركز بس بعد معه. بدي مش زيادة عرب، بس بدي عرب معينة. هلا بقول لك شو بدي. انت عم تغني في محلات ما تغني، اسمعني بقول لك انا شو حابب. افكار بتزيد انت عليهم افكارك، okay؟ كنا نتلاقى من عشية، كنا نتلاقى من عشية. ال accent. كنا نتلاقى من عشية، من عشية، من عشية. ايوه. ونقعد على ونقعد على الجسر العتيق. عتيق. العتيق. روح. شو علومه وين الحلو من يومه، تعبني حارمني نومة عيني وهو بسابع نومه. شو علومه هذا كورال. تعبني حارمني نومة عيني وهو بسابع نومه. ركز هلا، هلا من عليها يمكن. قالت بتروح لك مشوار، قلت لها يا ريت. أول بتروح لك مشوار، قلت لها يا ريت. قالت لكن اوعى تغار، حوالي العشاق كتار. Love me like you do, la la, love me like you do, touch me like you do, ta ta, touch me like you do. تحي وطي راسك، النوت جاي. What are you waiting for? Oui, stop. بس لحظة، صرت I'll let you set the بعيدة، خليها رجعها. في شيء غلط؟ رجع. لا بدي أعيدها. لا ما في شيء غلط، بدي تريحي العاليين شوي. افتحي لتحت. برجع من الأول. هيك منيحة. ايه اللي انت بتشوفيها. لا انت حس حالك مرتاح او لا. ايه بس تشوف وين عمين بتروح لك. يمكن راس الضوء. اذا رجعتي. ايه يمكن. اذا رجعت من العشاء دغري صرت راكد هونيك لو انت اخذتها. شو عليكي يا يابا. ايه يلا بس تشوف بتروح لك مشوار. عليكي. بدها يكون فيها كورال وهيك تتعرف تقول. يلا قول. شعلومة شعلومة. يلا 1 2 3. صوتي شوي عالي عالي عليه. لحظة. 1 2 3 4. شعلومة وين الحلو من يومه، تعبني لي حارمني نومة عيني وهو بسابع نومه. شعلومة وين الحلو من وقف ايدك، ايدك اللي عم تغلطك، ايدك تاخذ من رتمك. okay. وقف ايدك بقى. يه ضبط حالك. دوب تا دوب تا جو. شعلومة وين الحلو من يومه. على فتحة التم. نعم. على فتحة التم اللي كيف؟ لا لا بتفسري لي مش بتفرجيني، بدي اياك تعيدي الجملة انت. Love me like you. عيدي الجملة، يعني قولي لي كيف بدك تفتحي طلوع، بدك تعلي راسك، بدك تفتحي بالعرض، بدك تسكري. بدي افتح بالطول. بحكي بقول لك بالطول. ايه بتقولي لي، بتقولي لي كل شيء انا قلته بتعيديه. okay. يا افتح بالطول والتنفس، اتنفس بين كل جملة مثل ما قلتي لي، وعلى ال high note ما يكون في tension و يعني دائما اعتبر انه ال larynx، تتذكري وقت عملنا البايمان هذيك المرة هون بيوطى. هيدا ال exercice بتعمليه شي minimum 10 مرات série. larynx. ايه، قبل ما هيدا تبع ال bâillement، كانه عم نتاوب. بنعلي سقف الحلق، بنوطي ال larynx والفتحة التم. هيدا بتعملي 10 مرات قبل ما نغني بكره الغنية. مني عبالي كلمة مني. فيني power. افضح يلي صار، افضح يلي صار، عبالي كلمة مني، عبالي كلمة مني، افضح يلي صار، افضح يلي صار. أنا نور نار، أنا نور نار، عبالي كلمة مني. سامحتك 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 كتير، سامحتك سامحتك بقلبي الكبير، ومش غصب عني ولا ضعفي.